السلام عليكم. فطيرة الإنجاز وفطيرة الرحلات وفطيرة الزناقات، بدون وقفة في المطبخ كتير وبدون فرد وعجن كتير. هنعمل أحلى فطيرة بدل ما نشتريها من بره بسعر غالي، هنعملها في البيت. تابعوا معايا الفيديو للآخر ويلا نشوف هنعملها ازاي. كل اللي هنحتاجه كيلو من الدقيق، هحط عليه معلقة صغيرة مليانة من الملح، هقلبهم كده كويس جدا. وبعد كده على جنب محضرة 4 كوبايات من المية، مية عادية جدا. تمام. ودي وصفة النهاردة، شوية مية ودقيق، هنعمل أحلى الفطاير اللي بنشتريها من بره. توريقة وسر التوريقة هنشوفه النهاردة مع بعض، وبطريقة فرد جميلة كمان. هبتدي أعجن كده كويس جدا، بس هصب المية بتاعتي شوية في شوية، مش هصبها كلها مرة واحدة. تمام. العجينة دي هتبقى ملزقة في ايديكي، بس السر بتاعها بقى علشان ناخد عجينة تبقى كويسة جدا، بعد ما اخلص كمية المية هتفضل برضو ملزقة في ايدينا. هنفضل نعجن فيها اطول فترة ممكنة، من ربع ساعة لنص ساعة، تريحوا شوية وترجعوا تكملوا لغاية ما التلزيقة بتاعة الدقيق والعجين دي تختفي من ايديكوا تماما. العجينة دي لازم نعجن فيها باستمرار لمدة ربع ساعة، هتلاقي التلزيق اللي في ايديكوا ده اختفى، وشايفين ايدي اهي في اول الفيديو هنا. بس هنفضل نعجن فيها لغاية ما ايديكوا تفضل كده ما بتلزقش فيها العجينة، ونعجن ونسيبها ترتاح على اقل حاجة مدة 3 ساعات. كل ما تعجنوا فيها اكتر كل ما هتاخدوا نتيجة مرضية اكتر. هنا بعد ما خلصتها عجنتها لمدة نص ساعة باستمرار، سبتها وغطيت وشها بس بكيس وسبتها ترتاح لمدة 3-4 ساعات. هنا الحشوات اللي انتوا تفضلوها جدا عادي جدا. هنا كمان عندي حوالي 3-4 معالق كبار من الزبدة بدرجة حرارة المطبخ، هضيف عليهم مع صغيرة من البيكنج باودر وهقلبهم. طيب ليه ضفنا البيكنج باودر؟ لان ده بيساعد في التوريق بتاع العجينة بتاعتي. هنا العجينة بتاعتي عشان بصوا طريقة جاي ازاي وملمسها جميل قوي. هنا هيبقى عندي طبق فيه شوية من الزيت، همسح ايدي بس بمسحة من الزيت وهبتدي افك العجينة بتاعتي. تمام. هاخد تلت العجينة، تلت كمية العجينة دي هعملها كورة وهبتدي افردها بالمنظر اللي انتوا هتشوفوه. طبعا الحشوات ترجع لكم بالظبط، تقدروا تستخدموا اي حشوات انتوا عايزينها. انا استخدمت سوسيس شوحته كده في معلقتين من الزيت، وفلفل اخضر، زيتون، وجبنه موتزاريلا. هنا هبتدي امسح السطح او الرخامه او الترابيزه بتاعتي بالزيت، وهمسح العجينه بتاعتي برضو بالزيت كويس من فوق ومن تحت. هحط العجينه بتاعتي، ودي تكفي صينيه مقاس حوالي 28. تمام. اللي حابب يفردها بايديه تمام جدا، اللي حابب يفردها بالنشابه تمام جدا، مفيش اي مشكله. انا عن نفسي استخدمت الاتنين، بس لو هتستخدموا النشابه برضو يا ريت تمسحوها بمسحه من الزيت علشان تبقى سهله جدا في الفرد معاكم زي ما انتوا شايفين. وتمسحوا السطح اللي بتفردوا عليه العجينه كويس جدا بالزيت. زي ما قلت لكم سر نجاح الوصفه دي في ان احنا نعجنها كتير ونسيبها ترتاح كتير، هتاخد نتيجة مرضية إن شاء الله. فردتها لغاية ما بقيت راق خفيف جدا زي ما شايفين. ببتدي كده أسحب الأطراف وابتدي أشدها بإيدي بالمنظر ده يعني. تمام. طبعا العجينة هتتقطع لأن احنا عايزينها رقيقة جدا جدا، فلو اتقطعت مع حد منكم وخصوصا الناس اللي بتعملها لأول مرة ده شيء عادي جدا، لأن العجينة مفروض تبقى رقيقة جدا جدا. تمام. هاجي همسحها كلها كده بالزبدة اللي عندي اللي حضرتها بالبيكنج باودر، همسحها كده بايدي. فضروري جدا الزبدة تكون بدرجة حرارة المطبخ لينة كده عشان اقدر افردها بالمنظر ده. هاجي هطبقها بالنص بالمنظر اللي انتوا شايفينه، وهطبق الطرفين على بعض مش قصاد بعض، علشان خاطر ما تبقاش يعني العجين ما يبقاش خفيف او مش مورق كتير، ما يبقاش سمكه خفيف، ضروري كده. تمام. هاجي هنا بقى هبتدي احط برضو مسحة بسيطة من الزبدة، بسيطة مش هكتر. بعد كده هبتدي اضيف الحشو بتاعنا، تقدروا تعملوها بالجبن بس بواقي اكل شغال، وانا برضو بعملها بواقي الاكل. هي شوية جبن على كام قطعة فلفل وبرضو شوية زيتون، وفي نفس الوقت يعني بواقي الاكل بستخدمها فيها.
بتبقى حلوة جدا نستخدمها في بواقي الاكل. طبعا الكميات اللي انتوا تحبوها في الحشو، اي كمية مفضلة ليكم. هاجي بقى علشان اطبقها برضو الناحية دي، وهمسح بمسحة من الزبدة بسيطة جدا، لان الجنب التاني لما هيجي عليها هو اساسا مدهون فيه زبدة. ضروري جدا بس باكد عليكم نمسح السطح، نفرد عليه العجينة بالزيت علشان ما تلزقش معاكم، لان العجينة دي المفروض تتفرد طبقة رقيقة جدا. تمام. هنا ضميت الاطراف ونزلت كمان الاطراف كده لتحت علشان ما فيش اي حشو يخرج من بره. طيب انا عايزه اضيف لها طبقه تاني كحمايه بقى، لان انا لسه هحطها في الصينيه، فلسه بقى يعني هبططها شويه وهدوس عليها شويه. فهعمل لها طبقه كده، هفرد برضو كوره من العجينه وهفردها برضو كده كويس، وهحط جواها الفطيره اللي انا عملتها علشان بس ما تبقاش رفيعه قوي. هنقلها على صينيه برضو ممسوحه بمسحه من الزبده اللي انا استخدمتها للعجينه، وهسيبها ترتاح حوالي بس ربع ساعة، وابتدي ادوس عليها كده، مش على طول علشان ما تعفرش معايا. ربع ساعة وارجع ادوس. بعد ربع ساعة تاني ابتدي امسح في وشها كده بمسحة من زبدة. مش لازم توصلوا العجينة لاطراف الصينية علشان ما تبقاش رفيعة قوي، خلوها زي ما هي سميكة. لو انتوا استخدمتوها كورة من العجين بحجم صغير. هندخلها للتسوية على فرن درجة حرارة أعلى درجة حرارة، هنسيبه يسخن لمدة 10 دقايق، وهندخل الفطير بتاعنا. تمام. ناخد بالنا من التسوية، لو الفرن مش بيسوي كويس تقدروا تقلبوها. تمام. هنا بوريكم قد ايه هي مورقة ولذيذة وجميلة اهو. اخدت بالظبط حوالي 12-13 دقيقة بالظبط. تقدروا كمان تفتحوا عليها شوية عشان تاخد لون كده جميل. ده كان فيديو وصفة النهاردة، اتمنى يكون نال اعجابكم، واستنوني الفيديو وصفة جديدة قريب ان شاء الله.